السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام مرة أخرى في قناة سارة إنجليش. اليوم ما غاديش نديرو حتى شي درت، ولكن غادي نديرو واحد الكويز ديال يونت 3. داكشي اللي قرينا في اليونت الثالثة. حنا غادي نحاولوا نخدموا هاد التمارين كواحد امتحان باش نقدروا نفهموا ولا نشوفوا واش حنايا ديجا خدينا شي حاجة ولا لا. نبداو بالتمرين الاول. بطبيعه الحال نتوما غادي ديروا بوز، لان ما يمكنش انا نحبس الفيديو ولا نسكت في الفيديو شحال. نتوما هادي ديروا بوز حتى تجاوبوا على التمرين، ومن بعد تلقوا البوز باش تقدروا تفهموا وانتوما تشوفوا ريوسكم كيفاش تطورتوا في اليونت الثالثه، واش فهمتوا شي حاجه في الفيديو ديالي ولا لا. سينو الا كان شي مشكل وغادي نعطيكم ريتين كل تمرين شحال من نقطه فيه، وانتوما غادي تنقطوا ريوسكم بريوسكم، وما تنساوش تحطوا النقط ديالكم في الكومنت. مهم fill in the gap with the appropriate word from the list. يعني غنعمروا داكشي اللي خاوي في الجمل، غادي نعمروه بهذوك الكلمات اللي عندنا. يعني عندنا foreign, boarding, rural, drop out, graduate. انا ما غنشرحش لانه الا شرحت غادي تجاوبوا، يعني اي واحد غادي يجاوب. So my brother is a university. He had just got his degree in physics. 2. We should encourage to return to school. باش يرجعوا زعما للمدرسة. 3. Learning languages has become a necessity today. يعني necessity شي حاجة ضرورية اليوم. In Marrakesh there aren't many، ما كاينش زعما بزاف ديال واحد النوع ديال مدارس schools. 5. Illiteracy rates are usually higher. يعني بحال قلنا النسبة نتاع الأمية كتكون مرتفعة في areas. المهم غديروا بوز حتى تجاوبوا على هذا التمرين، ومن بعد تلقوا البوز ديالكم. مهم دابا الاولانيه my brother is a university graduate. graduate بمعنى متخرج. 2. we should encourage to return to school. يعني شي واحد الا بغيتي تونكاجي زعما تشجعو باش يرجع للمدرسه الا غيكون خرج اولا انقطع من المدرسه. وشي واحد الا انقطع من المدرسه كنقول له drop out. 3. Learning languages has become a necessity today. شمن languages؟ foreign languages، لأن foreign هي أجنبي. هادو كلمات ضروري خصكم تكونوا عارفينهم، يقدروا تصادفوا معهم في الوطني. 4. In Marrakesh there aren't many schools. فهادوك الكلمات not school عندنا boarding schools كما كنا قرينا في اليونت الثالثة. boarding schools هي الداخلية. 5. Illiteracy rates are usually higher in rural areas. شوفوا دابا التمرين B. The words between brackets in the correct form. Put the words between brackets in the correct form. يعني عندنا حنايا يا اما عندنا noun وحنا غادي خصنا نديرو adjective ولا نديرو verb، يا اما عندنا verb وحنا خاصنا نديرو adjective اولا noun، يا اما عندنا adjective وحنا خاصنا نديرو verb ولا adjective. نبداو بالأولانية. A lot of people in the countryside aren't awareness of the importance of schooling. يعني الناس اللي كاينين في المناطق بحال مثلا دي فيلاج اللي هما صغيورين او لا aren't awareness هي الوعي. aren't awareness of the importance of schooling. awareness خصكم تردوا البال انها noun. المهم مبقيش نشرح. 2. Parents have a big responsible towards their children. 3. Adults who have never been to school may join illiterate classes. ديروا بوز عاوتاني حتى تجاوبوا على التمرين. مهم A. A lot of people in the countryside aren't aware. درنا adjective. aren't aware يعني ما واعيينش بالأهمية ديال التمدرس. schooling هي التمدرس. 2. Parents have a big responsible هي adjective. responsible يعني مسؤول عن شي حد، ولكن هنا بغينا اسم. have a big responsibility towards their children. يعني عندهم واحد المسؤولية تجاه الأطفال ديالهم.
3 adults who have never been to school may join. يعني الناس الكبار اللي ما عمرهم ما مشوا للمدرسة يقدروا يلتحقوا ب literacy classes. literate هي adjective احنا بغينا noun. رجعت literacy. شوفوا دابا تمرين C. match the words to make collocations. غادي نديرو collocations. عندنا have formal sensitization. sensitization هي تحسيس. campaign هي حملة. access الوصول لشي حاجة. education حنا عارفينها. تاني نديرو pause حتى تجاوبوا على التمرين. إذا عندنا have access. 2 formal education. 3 sensitization campaign. sensitization campaign. ثالثة هي sensitization campaign. شوفوا التمرين الآخر. D. join the following pairs. هذيك ماشي pairs of sentences using the words between brackets. يعني غادي نجمعوا ما بين جوج ديال الجمل بهذوك الكلمات اللي عندنا بين قوسين. So Samira checks her Facebook every day. She wants to see if there is anything new. يعني غادي نلصقوهم so as to. 2 some students tend to have a part-time jobs. They want to cover their education expenses themselves. يعني كيخدموا part-time jobs هي خدمة مؤقتة يعني مثلا ساعتين في النهار ولا. they want to cover their education expenses themselves يعني بغاو يخلصوا داكشي ديال التعليم ديالهم براسهم. غادي نديرو so that. 3 the government distributes a million of school bags every year. يعني الدولة كتوزع مليون مثلا ديال المحفظة every year كل ساعة. they want to encourage poor families to send their children to school. بغاو باش انهم يشجعوا العائلات اللي فقيرين باش انهم يصيفطوا وليداتهم للمدرسة. 4 they wanted to reduce road accidents. that's why they introduced the new traffic code. يعني بغاو باش انهم ينقصوا من لي زاكسيدون المهم لي زاكسيدون عارفينهم. that's why they introduced the new traffic code. داكشي علاش داروا ولا قدموا واحد كود جديد نتاع الطريق. غادي نديرو 2. 5 some women wear high heels. they don't want to look too short. يعني بعض العيالات كيلبسوا الطالون ما بغاوش باش انهم يبانوا قصيرين. غادي نديرو in order not to. غاديروا بوز عاوتاني تجاوبوا على التمرين. إذا number 1 Samira checks her Facebook every day so as to see if there is anything new. يعني هذيك she wants to هي كيزيدوها لينا زعما بحال قلنا علاش كتشوف الفيسبوك ديالها كل نهار بغات باش انها تشوف واش كاينه شي حاجه جديده. اذا so as to see. so as to كيتبعها الverb in the infinitive يعني see كيبقى في الانفينيتيف. 2 some students tend to have a part-time job so that they can cover their education expenses. هنا دار لكم واحد بياج يعني غادي ديروا نتوما so that وتكملوا ولكن خصكمش تنساو ان so that كتبعها model ولا كان subject كيتبعوا subject عند model can ولا should ولا هنا درت can. 3 the government distributes a million of school bags every year for encouraging poor families to send their children to school. إذن for تبعها verb اوتوماتيكمون داك الفيرب انا غادي نديرو في الاي ان جي فورم لان for كيتبعها يا اما كيتبعها noun يا اما كيتبعها verb في الاي ان جي فورم. 4 they introduced the new traffic code to reduce road accidents. هنا خلفوا لكم الجمله نتوما غادي تلفوا غتبغيو تبداو ب reduce road accidents وغادي تكون عندكم الجمله شويه منبجه. اذا خاصكم ديروه هو الاول introduce the new traffic code to reduce road accidents. to كيتبعها الverb في الانفينيتيف. 5 some women wear high heels in order not to look too short. دايما فهاد in order not to كنديرو not عاد to ماشي in order to not. in order to not كتكون خطأ. شوفوا التمرين الأخير
put the verbs between brackets in the correct tense. in the correct tense اللي قرينا حنايا في الunit 3 واش simple past ولا past perfect. So the teacher cleaned the board after the students finished copying the lesson. يعني مسح السبورة بعد ما سالوا تلامد الدرس. Anas had dropped out of school before he be 10 years old. يخرج من المدرسة قبل ما تكون عنده 10 سنين. 3 the plane already have etc. when I arrived to the airport today. 4 after he do his homework last night Ali see a movie. ديروا عاوتاني pause ونشوفوا هذا وتشوفوا اول تجاوبوا عاد باش تدخلوا عاوتاني تحيدوا البوز. يعني number 1 the teacher cleaned the board after the students had finished copying the lesson. لأنه هو أول حاجة الأكشن الأولانية هو أنهم سالوا كتبة ديال الدرس عاد من بعد الأستاذ مسح السبورة. يعني ديك finish خاصها تكون في past perfect و cleaned راه ديجا عندنا cleaned في simple past. 2 Anas had dropped out of school before he. نتوما هنا كاع نفرضوا ما فهمتوش الجمله غادي تلاحظوا ان كاينه had dropped هي راه past perfect اوتوماتيكمون هذيك بي غادي تكون في simple past. So the plane already have when I arrived to the airport yesterday. عاوتاني هنا نفرضوا ما فهمتوش راه arrived كاينه في simple past يعني هذيك the plane already left غتكون في past perfect. had already left. 4 after his homework last night علي see a movie. إذن after يعني من بعد ما سالا التمارين ديالو إذن دار تمارين هو الأول عاد تفرج في الموفي. يعني had done his homework last night علي saw a movie. هنا غادي تقولوا مثلا شي واحد ما فاهمش ديروا تيجاوبوا غير من داك الفراغات تقريبا. مثلا نتوما غادي تقولوا عندي جوج الفراغات اذا غادي ندير هاد السين. هنا راه ما كنديروش هاد السين ولكن خصكم تردوا البال الجمله ماشي غير من الفراغات تشوفوه كبير يعني راه الكلمه غتكون كبيره ولا كان الفراغ صغير يعني الكلمه غتكون صغيره. اذا كما مكتوب قدام كل تمرين التمرين الاول اللي هو ا فيه 5 نقاط، تمرين بي فيه 3 نقاط، سي فيه 3 نقاط، دي فيه 5 نقاط، اي فيه 4 ديال النقاط. كل جمله بنقطه. يعني اي جمله عندكم صحيحه ولا اي كولوكيشن عندكم صحيحه راه النقطه عندكم، اللي ما عندكمش نقطه راه ناقص نقطه بطبيعه الحال. وما تنساوش انكم ديروا في الكومونتير شحال جبتوا مثلا واش من التمرين اللي جاكم صعيب ما قدرتوش تجاوبوا عليه. ان شاء الله نقدر غادي نعاود ندير لكم الدرس مره واحده اخرى باش تزيدوا تفهموا اكثر. المهم هذا هو الاخر نتاع هذا الكويز. كنتمنى انكم تكونوا فهمتوا. الا عجبكم الفيديو ضغطوا على اللايك، والا كنتوا جداد وما مشتركينش ما تنساوش تضغطوا على زر سبسكرايب وتفعيل الجرس باش يوصلكم الفيديوهات الجداد ان شاء الله. شكرا على المشاهده والى اللقاء في درس اخر ان شاء الله.